كيفكم كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ هذا اول فيديو عندي في القناة ديالي، وكنتمنىكم تدعموني وديروا لي like، اشتراك، commentaire بحالكم، راني كنبغيكم. اللي بغى السر ديال هاد الوصفة انا عندي ما نخبي عليكم. المسحة صحراويه شريتها ب9000 بنينه. وكي جاكم الغطاس زوين ولا لا؟ شوف شوف، ما تنساوش ديروا like، اشتراك، commentaire زوين بحالكم باش يوصلكم الجديد، ودعموا القناة. بالسلامة. السلام عليكم مروه. عليكم السلام. كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ بخير؟ لاباس عليك الحمد لله. شنو السر الوصفة حتى غلاضيتي؟ عطينا الوصفة. درت المسحة المسحة. المسحة الصحراوية. اه. شحال خديتيها؟ خديتها ب2 مليون. منين؟ من مكناس، واحد المحل. الله لا تبارك الله عليك. يمكن لك تعطيني هذا القرعة ديالها ناخذ انا بحالها؟ واخا، ماشي مشكل. شحال ديال المدة انت كتاكليها حتى عطاتك هذا المفعول بحال هكا؟ شي شهر هكا، ماشي بزاف. شوفي فيا وداك الشيء، صراحة رجعتي غزاله. شكرا. شحال كنتي كتوزني من كيلو قبل ما تاكليها؟ 30. وملي كليتيها دابا وتبارك الله غلاضيتي؟ 50. ما شاء الله. شحال ديال الوقت؟ شهر. ها؟ شهر. بصح؟ اه. يا صافي حبيبتي، تعالى نتبعها. اش باباك باش خدام باش خداها لك بهاد الثمن غالي؟ بابا بوليسي. ما شاء الله، صح جيتي زوينه، عجبتيني. شكرا، انت زوينة. والله الا لا جات معاك هاد المسحة غير بقيت تاكلي المسحة الصحراوية. زوينه. واش الصحراوية ولا البيضاوية؟ صحراويه. ها غنمشي للصحراء، بغيتي نجيب لك معايا شي stock. جيبيلي. ولكن فلوس ما عنديش. انا غادي نعطيها لك. يلا قولي اخر كلمة، هاد الفيديو يتحط في اليوتيوب. ما تنساوش ديروا like، اشتراك، commentaire معكم، فضلا ليس امرا، كنبغيكم بزاف، bisous. هذا فيديو للصحاب اللي كياكلوا شنو؟ المسحة. المسحة الصحراوية. هاد المسحة مولاتها غادي تبان وتكتب لنا تعليق اللي كتقول المسحة، حنا عارفين هاد الحسه اللي هي كتقول لها المسحة. غتبان في commentaire مروه ولا لا؟ اه تبان. يلا اخر كلمة باش نقطع. bye. يلا مع السلامة. تتقولي في ال commentaire كي جاك. ودابا حبيبتي ملي خرجتي، ملي سقطتي، شنو غادي ديري في حياتك؟ نخدم مع بابا عند الحانوت، صافي. يعني غتخرجي من القراية؟ اه. آه، عندي ما ندير. 17 عام انت كتقراي، في الاخر تضيعيها. ايوا عندي ما ندير. ما شوفي في الكاميرا وهضري. ما عندي ما ندير. ما بكيتي؟ ما حسيتي بحتى شي حاجة ما؟ انا فرحانة، يعني انا ناشطة حيت ما نحملش القراية. بصح؟ اه. عجبك الحال؟ العدو ديالي هي القراية. وشنو تقولي للبنيات اللي بغيتيهم يقراو وينجحوا ولا بغيتيهم يخرجوا بحال؟ خرجوا، ما عندكم ما ديروا بالقرايه، القراية ما كتنفع ما والو. ها like ليك. خدموا بحالي بالحانوت، راه تجيبوا فلوس في القرايه، القراية ما ندير والو غتا. شوفي بصح دابا انت صغيرة وكتقولي هاد الكلام، بصح شحال من واحد قاري تاعيا وخدام مع واحد ما قاري تاعها. راه بصح انت صغيرة عندك العقل هي اللي كبيرة. هاد الفيديو شنو يتحط في اليوتيوب ولا ما يتحطش؟ يتحط، ماشي مشكل. هادشي كتقولي للبنات يتفرجوا في هاد الفيديو اللي كيقراو يخرجوا من القراية، خدمة زوينة. اه. حتى من القراية. تبقاو تحفظوا ما ينفعكم ما والو. شوفي داك، شوفي داك. صغركم. ايوا شنو اخر؟ كما خدمين باش تكبروا، جمعوا الفلوس، ما تقرا ما والو، كما ديروا بشي قرايه. يلا شوفي دابا بصحي باش دابا شوفي دابا في المعقول، نصحي البنات باش نقطع الفيديو، شي نصيحة. قراو مزيان، قراو مزيان باش تنجحوا وتخدموا شي خدمة زوينة. القراية راه زوينة بصح. هذه راه واخا صغيرة، هذه راه جنيه، هذه في عمرها 8 سنين ولا يعني العقل ديال 50 سنة. يلا.